عباد الله. فهمتوا حاجه؟ يبقى الجيوب الانفيه دي وظيفتها فونيشن، صوت جميل، مكبرات صوت جميله. وضحت؟ لو الجيوب الانفيه اتسدت طبعا بس في ناس كتير من كتر الرشح والنف والنوم تحت المراوح والتكييفات والكولا والشيبسي والبيبس المناعه ضربت، فالمناخير كلبظت واتملت زباله. نروح لدكتور يقول لك نعمل عمليه اللحميه. اللحميه يعني ايه؟ يعني نسلك ونشيل الادينويد تيشو، النسيج الليمفاوي اللي سادد الجيوب الانفيه، ندخل السيخ المحمي في صرصور مناخير اهله عشان نكويه. تفتكر بعد ما اشيل اللحميه هترجع تاني؟ هترجع تاني، واعملها وترجع تاني، واعملها وترجع. والله العظيم جالي ناس عملوا عمليه اللحميه 4 مرات. في ناس بقى ما بتعملش لحميه، في دكاتره محترمه كده بيدخل شفاط بالراحه، صليت على النبي معاه محلول زي المحلول الملحي، وبعدين بيشفط بالراحه بيطلع لك الادينويد حته حته من غير عمليات، من غير اي حاجه. ولو انت استنشقت باي محلول ملحي النهارده، كان افضل حاجه تعالج بيها مناخيرك والتهاباتها سائل البحر، سي ووتر اللي بقول عليها سائل البحر. النهارده جمعنا سائل البحر وحطيناه في سبراي في الصيدليات. والله العظيم سائل البحر في الصيدليات. طب انا مش قادر اشتري سائل البحر، العبوه ب 86 جنيه عشان تدي بخه يمين وبخه شمال. في ناس بقى تقول لك مش قادر على جو البحر، اعمل ايه؟ هات معلقه ملح وكوبايه ميه، صليت على النبي، وهات بخاخه صغيره او قطاره واضرب في مناخيرك 2 3 في اليوم، كده نظفت مناخيرك. بس الشطاره ما تسيبش افرازات في مناخيرك. عندنا الوضوء بتاعنا لما تيجي تتوضى صبح ظهر عصر مغرب عيش، تعمل ايه؟ تحط شويه من الميه في مناخيرك وتطرد، بس بشرط تنف من مناخير وتسد التانيه. اوعى تنف من مناخيرك الاثنين. كلام واضح؟ ما ينفعش انف من مناخيري الاثنين، لازم تسد واحده وتنف من الثانيه. طب انا هنف من الاثنين، ايه اللي هيحصل؟ وداني تصفر، ربنا عامل ضغط جوه، فانا لما انف من فتحه واسد الثانيه، وبعدين انف من فتحه واسد الثانيه. الكلام ده مهم، والله العظيم مهم.